السلام عليكم، كيف حالكم؟ ان شاء الله طيبين يا جماعة. رايحين نشري وشو؟ مشتريات رمضان يا جماعة. مبارك عليكم الشهر يا جماعة، والله يعيننا على صيامه وقيامه. وراح ناخذ اليوم لولو الصغير. ثالث مرة ناخذ بقالة. انت كيف معنا؟ طيب ضبط ملابسك، ضبط ملابسك. من ضربتك؟ صايرة شريرة. يلا let's go، يلا مشينا. دخلت يده بعينها. عيب يا لولا، عيب. احسن تقول احسن. شوفوا يا جماعة ما شاء الله. ايه مبسوطة. اركبي بس بالسيارة، اركبي. كفو يا توتو، اركبي. بابا ها تشوفون بعد الفيديو. شوفي توتو، ترى احنا بس بنشري اغراض يعني رمضان، يعني لا تشترين عصير وحلويات. خليك عادي نشتري بشار وعصير بس. بشار وعصير خلاص، كل واحدة بشار وعصير. okay ما في مشكلة. طيب هذه حلاوة بس واحد بس هذه خلاص. حقطع على كبي يلا. وقبل ما نمشي وش نقول؟ بسم الله. لا توكلنا على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. هلا والله، راحت معنا صديقتنا الصغيرة اليوم تشتري معنا مشتريات رمضان. ها أما من شوزك، لا لابسة شوزك الحمد لله. ها اصبر، خلينا نجيب العربية عشان نحط لولو فيها يا جماعة. متحمسة أنت الحين يا لولو؟ اصبري. يلا امسكي كاميرا. أنا السلام عليكم. تصوري. السلام. شوفوا كيف اركب لولو. يا سلام عليك، شوفوا كيف اركب لولو عشان نستفيد من العربية هذه. ايوه ايش يا لولو؟ ايوه يوس. اوه طوح. هذا كيف اسوي؟ انا كذا. ها تضحكين. يلا سوي. ايوه يا سلام عليك، يلا let's go. شوف دقيقة، في حل. الكورة لولو حبيبتي. لا دقيقة، لا. الكورة حقت لولو. ها كذا ما ينفع يا لولو، كذا ما ينفع. خلاص نخليها عشان اخر شيء نرجعها، صح؟ نشوف اذا راح تصيح. اذا صحت ناخذها، وش نسوي؟ لا خلي والله تبيها انت، والله ورطتينا على طول. اسمعي الحين نشتري مشتريات. جيبي. المفروض هذه ما نشتريها يا جماعة، هذه كورة. شوفي لا شوفي اللي تبغون الحين. اباخذ حلاوة قلت لك. لا ما حلاوة. الله. اول شيء وشو؟ مشتريات رمضان. انا ايه يا سلام عليك. ثلاثة، تدري ليه؟ علشان احنا ممكن ناكل مكرونه بكره. يا سلام عليك، يلا خذي بعد. يا سلام، اصلا ماما تقول كل يوم ناخذ واحدة، صح؟ يلا وش ناخذ؟ جلي عندنا. لا خذي جلي احمر. لا احنا عندنا جلي احمر واصفر وبرتقالي واصفر. كرز اتوقع الكرز هو ما ادري والله. لا التوت ولا برتقالي؟ لا خلي هذا الليمون ما يصلح. عشان باكله. خلاص خذي الاندومي. توت والله جايتي. وين فهمت؟ وين الشوربة؟ بنات. لحظة بعد. جيمات. ايوه الجيمات، هذه خلطة الجيمات صح ولا جيمات؟ جيمات. جيمات. نجيب ثنتين. ليش نجيب ثنتين؟ عشان واحدة فيها نوتيلا وواحدة مع عسل. يلا حطي. والله كفو يا توتو. والله كفو يا توتو. لا توتو ممتازة وشاطرة ما شاء الله. شوف جابت فهمت وجابت. نسينا الشيء. وش الشيء؟ ترى فهمت واحد ما يكفي. سمبوسة. لفة سمبوسة. وانت طيب انت وجبنة. وجبنة يا توتو، ما همها الا بطنها توتو. okay لا تكسر. سايلة. اي لا تكسر. إيه. حلوة السايلة. توتو تكسرينها. هذه والله مسكينة يا جماعة، نخليها هنا. let's go. مستانسة. يلا. اي مستانسة. جو شوف طفينا الكاميرا لما نزلناها قبل ما خلصنا. ايه لا حبيبتي ما راح تصير، لا. احنا معطينا كورة عشان تمسك الكورة. ايش ما موجودة. لولو وش مو موجود؟ يا جماعة لحظة. لولو من هنا. شوف لولو تحب مين، بابا ولا ماما؟ بابا. تضحك. يلا خلينا نجيب فهمته، جيبي فهمته ثاني، ترى واحد ما يكفي والله. احلف. اي والله انطلقي جيبي فهمته ثاني، صح لولو؟ ها؟ توتو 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 اصبر خليك هنا. توتو جابت لنا مشكلة. توتو امسكي واحد. ايوه اقسم بالله يا جماعة جابت لنا مشكلة. علمك ما تكفي حمد. لا يكفي. شوف يا متابعين جابت لفه سمبوسة. عندنا 4. ما يكفي يا حبيبتي، يقدم ترى. دقيقة شوف. وش فيك انت عليها؟ صح. اي حرام عليك، خليها طيب. نحاسب كيف؟ شلون كيف؟ عادي خليها تحاسب، هي ما عليك، هي تعرف. صح لولو؟ انت ورطتينا، انت اللي اعطيتيها كورة. كم اشترينا الحين؟ شوفوا يا جماعة وش مشترياتنا؟ قشطه. لا قشطه كيف قشطه؟ قشطه لا وش هو؟ مع التمر. مع التمر. قشطه التمر، والله اني ناسيها. لحظة. في تو بكره اندومي. اندومي هذا حقك، مو بحق. ايه. كنا ناخذ القيمات والشوربة وسمبوسه. وسمبوسة. طيب دقيقة، السمبوسه هذه تكفي؟ ما تكفي، ما تكفي. حقت المطبق بعد. أوه. لا، هذه تكفي، جبناه. والله جبناه لأنه احنا فريق البنات اللي جبنا المشتريات. صح. انت ايش فيك زعلتي؟ اصبر اصبر. لولو اديني كل قد من قالك. والله يا توتو، لا خليه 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 خليه، وش فيك انت عليه يا توتو؟ لولو ضاعت يا جماعة. التكي هذا ممنوع. لا، التكي هذا ممنوع يا جماعة عشان حار وما يصلح البطن توتو. والله يا جماعة الدكتور يقول لا تاكل توتو تكت الا مرة واحدة في الاسبوع، اذا اكلت بعد تغدت واكلت زين تعطونها بس شوي بعد مو كثير. تعالي انت وين رحتي؟ والله نسيناها يا جماعة. بابا ما لقيت قشطه. بابا يا قشطه. شوفوا يا جماعة هذه اغراضنا حاليا، وهذه بدات تترك الكورة شوي شوي الحمد بابا لله. نسينا شيء. ما نسينا شيء والله يا توتو، لكن انت تبي واخر انت تدخلين اصدمك. لا المكرونه هذه يا لولو بعدين نجيب. خلينا نشوف، خلينا نجرب ذي. لا احنا جربناها هذه، هذه جايبينها احنا مكرونه. لا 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 مو بذي. ذي. ذي ما جبناها. شوف احنا نشتري الاشياء اللي نعرفها انا وانتي وماما يعني تبيها، الاشياء اللي يعني التفصيل ماما تجيبها. احنا نشتري اشياء يا جماعة يعني اعرف وش نحتاج، وش لفه السمبوسه اللي تبي، قصدي لفه مطبق ماما اللي تبي. تذكرين قالت ماما احنا نبي مطبق؟ لفه مطبق. اي تقول حقة مطبق، وين حق مطبق؟ هناك. لا نبي لحم مفروم. وش لحم مفروم؟ هذا نفس النقانق، شوفينا. هذا نقانق كبير. ما نقانق، هذا لحم مفروم يا حبيبتي. والله ما تدري لولو. جيبي واحد، جيبي واحد وخلينا نشوفه، يلا. يا توتو، شوف توتو سحبتها. لا اليمينه. ايه. جيبي خلينا واحد نجربه. ذكريات يا جماعة. هاتي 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 بس هاتي. هذا جزمة بقر. لحم بقر، اي لحم مفروم بقر، اي بقر حلو ترى. جماعة اخذنا لحم مفروم. دقيقة توتو توتو اقسم بالله توتو عزمتينا. خلاص خلصنا الحين؟ لا باقي قشطة. قشطة تمر صح. وينها؟ حبيبتي يا لازم ناخذها ونجيبها. دقيقة دقيقة. واخري لولو توتو عفوا يا توتو بالله توتو بالله. لا انا ادفها يا بابا. تعال هنا يا بابا. هذا حلاوة انه كل الناس يشترونها الا احنا. لا ما نشريها حتى احنا ما نشريها. ما تصلح يا توتو. شفت في المدرسة لولو شفت حلاوة عيون ذيك مرة جربناها مع ماما وصورتنا مع اخواني. ايه هذه اللي سبب. هذه قولي والله هذه قشطة التاج. ايه ما في قشطة تمر. هذه الثلاجة توت لولو صح الثلاجة، احنا قاعد ندور هنا. هذه واخري واخري اقسم بالله انك لخبطتيني. بابا بابا الله يخليك الله يخليك الله يخليك عشان ما ادرس. ما في توتو كورن صيام الناس يا توتو صيام. تعالي توتو. شوفوا احنا الحين بناخذ وشو قشطة تمر صح؟ هنا قشطة تمر نلقاها. انا نسيناها هنا. هذه هي. والله يا جماعة معلش انا فهمت العام. هذه هي، هذه هي يا بابا قشطة تمر. هذه قشطة طازجة. هذه شوف ايش فيك انت مسنفة كذا؟ خافت. ما خافت. انا قاعد اناظر فيها. يلا توتو توتو ايش اخذ انت؟ اقسم بالله توتو انك اقسم بالله انت قلت لما احنا في البيت ما قلت شوكولا فلك. يلا مشينا خلاص يلا. يلا يا لولو روح اشتري لك فشار وعصير بس ها. شوف شوف هذه ايش جابت. توتو توتو رجع الحليب هذا. طب بابا انا بحليب ما عندي حليب. خلاص يلا. كنت بجيب لك الحليب الثاني الاكبر. وينه؟ هذا هو شوفي هنا. والله يا جماعة الحليب ولا فك يدك والله تمثل. يلا والله ما يمثل. والله والله ما يمثل. والله على بالي ما فيك شيء بس يلا. الى هنا وصلنا مقطع، تنسون وشو؟ like و share و subscribe. ضيفنا سناب. مع السلامة.